إلا عندك مشروع وكتشوف راسك باقي تالف، أجي نوريك واحد الطريقة باش تنظم فيها الخدمة ديالك وتربح بها بزاف ديال الوقت. أول حاجة كتجي لجوجل وكتعمل Google Sheet. المهم غادي يكون طبعا عندك الحساب ديالك في جوجل. المهم كتدخل لهنايا ل Google Sheet، ها هي. المهم كتدخل ل Google Sheet، كتجي مثلا كتعمل السمية ديال، مثلا غادي تعمل مثلا السمية ديال المشروع او لا اول حاجة. مثلا انا عندي produit ات وكيجيوني les commandes من عند الناس. اول حاجة اللي غادي نعمل produit. هاد الطريقة هادي راه ماشي الطريقة العادية الناس اللي كيخدموا بال Excel، هاد الطريقة احسن بزاف من الطريقة العشوائية ديال ال Excel، وغادي تشوف علاش. اول حاجة غادي تجي غادي تعمل produit. ثاني حاجة غادي تعمل هنا مثلا numéro téléphone ديال ال client. غادي تعمل هنا مثلا هنايا مثلا l'état، يعني شنو هي الحالة مثلا ديال هذا ال produit هذا، واش مثلا تكونفيرما ولا ما تكونفيرماشي او لا تليفرا. المهم حنا غادي نتكلموا على هاد الامور هادي. المهم عندنا produit، نمره التليفون، وعندنا l'état، وعندنا الثمن، وعندنا ال note. ال note هذه مثلا ملاحظة، يعني هي الا عندك شي ملاحظة على هاد ال commande هذا، عوض مثلا نعمل mon projet غادي نعملو mes commandes. يعني دابا هنايا عوض انا مثلا نكتب des produit ات، كل مرة نكتب produit بيدي، مثلا نكتب produit 1 ونجي عاود لهنايا ونبقى عشوائي produit 2. كاينه طريقه مزيانه اللي هي هادي، غتجي لهنا غتكليك على اليمين، غتكليك على menu déroulant، وهنايا فين غنزيد انا ال produit ات ديالي. مثلا هنايا produit 1، غنزيد انا مثلا produit 2. شحال ما بغيت نزيد، راه Google Sheet عاطياك حتى ل 500 produit، يعني بالنسبة للمشروع صغير راه كافيك، ما كانش غادي. المهم كافيك بزاف حتى المرحلة اللي مجاليه تكون امكانيات وتقدر دوز تعمل système او تشري un système. مثلا غنزيد مثلا produit 3، حنا غنعملو غير 3 ديال ال produit ات. وهنا تقدر مثلا تبدل لهم les couleurs الا بغيتي، ها هما. انا ما غنبدلش les couleurs، غنخليهم كيف ما هما، وغادي نعمل OK. دابا الا جينا كليكينا هنايا، شوف دابا الا جيتي كليكيتي هنايا عندك اختيار انك تختار من ال produit ات اللي كاينين، يعني عوض ما تبقى تكتب produit بيدك انا غادي نختار، يعني كل مرة غنجي لهنا ونعاود نكتب produit un produit، لا غادي نكليكي غير على هادي وغادي يطلعوا لي هنايا مثلا produit 3. نمره التليفون ديال ال client غنعمل مثلا اي نمره 06 11 مثلا. نفس الحاجة بالنسبة l'état، l'état غادي نجيو لهنايا غادي نعملو مثلا حنا عندنا مثلا ال commande، ال commande مثلا بغيت نعمل مثلا انا واش هاد ال commande انولات اولا تليفرات اولا باقا ما تليفراتش، غنعمل مثلا 3 ديال الحالات. غنكليك على اليمين، نفس الحاجة غنعمل menu déroulant، غادي نجي لهنايا غادي نعمل مثلا annuler، مثلا هادي مثلا اش كيقولوا لها، يعني تانولات. غادي نزيد واحد حاجة اخرى، غادي نعمل مثلا en cours. En cours نقدر مثلا نعمل له واحد ال couleur ديال الصفر، وغادي نزيد حاجة اخرى مثلا غادي نعمل livré. Livré نعملها بالخضر صافي. دابا هاد ال commande هادي هي عندنا annulée en cours و livrée، يعني مثلا هاد ال commande اللي جات ليا انا مثلا en cours. صافي كنحطها en cours. يعني مثلا انا جاتني السيد مثلا باغي ال commande ديالو، مثلا السيد annula، كنجي كنعمل annuler. المهم بالنسبة للثمن انا غادي نجي وغنعمل هاد الطريقة هادي وغادي نقول لكم علاش. cliquer على اليمين، غادي نمشي ل validation des données، غادي نعمل ajouter une règle، وغنجي لهنا غادي نعمل من جوج، غادي نبدل واحد من جوج، يعني من D جوج، ولهنا غادي نجي غادي نعمل supérieur à، وهنا غادي نعمل refuser la saisie، وهنا supérieur à zéro. علاش؟ شنو هي هادي دابا؟ هاد l'option اللي زدت واحد الشرط بان ما يخليكش تدخل شي عدد اللي هو يكون صغر من zéro، وما يكونش مثلا وما يكونش شي تخربيقه، يعني شي كلمة غلطتي عملتي شي فاصلة شي حاجة ما يخليكش تدخل، باش الساعة اللي تجي تجمع مثلا الاثمنه عندك les prix يبقاو كيف ما هما باش ما يوقعش الغلط. حنا غادي نعملو OK، وغادي تشوف دابا مثلا هنا، شوف ها هو كتبت ما خلانيش ندخل، عمل لي عطاني petit problème، انا ما غادي يخليكش، خصك رقم، كيطلب لك رقم، انا غادي نعمل رقم مثلا واحد، ها هو عطاني حق. الا زدت مثلا حرف ما يخلينيش، هو كيطلب لك خصك رقم والرقم يكون كبر من ال zéro، انا ولا عملت -6 ها هو غيعطيني erreur ما يخلينيش ندخل. وهذا هو الهدف باش ما يوقعش مشكل مثلا ملي تكون كتجمع الحساب او تجمع الاثمنه باش بعتي كيطلع شي مشكل. وهذه note كتبقى اختيارية، الا بغيت مثلا تزيد شي حاجة، تكتب شي حاجة على هذا ال produit ولا produit شي حاجة، المهم اللي بغيتي شي حاجة، يعني شي ملاحظة على هذا ال produit. صافي دابا من بعد ما كن saisir produit ديالي الاول، صافي العملية كتسهل في ال produit ات اللي ماجين. دابا ال produit ات اللي ماجين عوض ما نبقى نحمق انا راسي، غادي ن cliquer هنا ونبقى م cliquer على shift، نبقى م cliquer على shift، يعني ن cliquer هنا، انا نعاود ن cliquer هنا ون cliquer على shift ون cliquer هنا، ومن موراها ن cliquer على copier، صافي ونزيد coller، ها ستار تعاود ت copier. دابا produit مثلا اللي ماشي جديد، جاتني شي commande غنختار، مثلا commande جاتني فيها produit واحد غنختار produit واحد. نمره التليفون غادي نعمل نمره التليفون اخرى مثلا 6 5، المهم كيف ما كانت. هاد ال produit مثلا كيفاش السيد ما annula ش ولا en cours، عملو en cours، عمل سيدي produit هذا 50، صافي. بنفس الطريقة كتعاود، عاود مثلا غادي نعمل عاود مثلا جاني شي produit اخر غادي نعملو نفس الطريقة. هاد القضية مزيانه، علاش؟ لان ما نبقاش كل مرة نكتب en cours ولا annulé، اولا كل مرة نبقى نكتب شي تخربيقه. وهنايا ال produit ات غادي نختار ال produit نيشان بلا ما نعاود نكتب السمية ديالو اولا نغلط فيه، فهمتي؟ باش هادو مشاكل كيطراو بزاف، واللي خدام به بال Excel كيعرف هاد المشاكل هادو. وهذا واحد الموجز يعني مبسط لهذا الفيديو هذا، كاين طرق اخرى ما بغيتش ندخل في التفاصيل، ولكن نتمنى من الله تكون عجبتكم هذه الحلقة، ولا كان عندكم اي استفسار ولا شي حاجة خليوها في التعليقات.